الغالي، غدا عندك l'examen وكتفرج في المسلسل. يلا حبيبه، غير هاد الحلقة هادي ونوض باش تحفظ، واخا الحبيب ديالي؟ منير، مخلي الحفاظه وكتفرج في المسلسل؟ لا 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 لا، هادشي بزاف هادشي. انا غادي نعيط لباباك دابا، غادي نقولها ليه. انا ما بقيتش قادرة عليك. الو، ولدك ما بغى يحفظ، ما بغى يعاونني، ما بغى يدير حتى شي حاجه. واش انايا بوحديتي في هاد الدار؟ مني كلشي خديتي ليك النواره، كدوز عليا الدكاك انت وولدك. هادشي ما يمكنش، انا ما بقيتش متحملة. انا غادي تجي ما غتلقانيش، غنمشي في حالاتي. يعني كتفرج في المسلسل بلا بيا؟ اويلي، علاش شدوه في الحبس؟ ايوا شتيها انت، فتيني دابا بالحلقات. باباك باباك، هز الكتاب هز الكتاب، دغيا دغيا دغيا، هز الكتاب. انا ما شتيني ما شتك. دابا انت ما بغيتيش تنوض تحفظ، انا غادي نبقى غير مقابلك. هضرت معاك بفمي المرة الاولى، المرة الثانيه، واش غادي تنوض تحفظ لوالدك ولا ما غاديش تنوض؟ يلا تقعد. واش غتنوض تحرك تحفظ ولا غادي ندير انا وياك شي plan ماشي هو هذاك؟ واش انا باك طلقني وخلاك لا نفقه لا والو وحلك فيا؟ واش كندير معاك المستحيل ونخرج نضرب عليك تماره، ولكن انت بغيتي تخرج حاشية بحالك بحال باك تريك. الله يستر، انا راه درت الغلط المرة الاولى، راه مبغيتش نعاود نرتكب معاك نفس الغلط. ووعى معايا الدراري، راه تيتمناو تكون عندهم شي ام بحالي وما تيلقاوهاش. انا راه دابا راه تنساندك، ولكن راه واحد شوية غادي نبدا تنمرمق. يلا نوض تقعد شري، شوف شنو بغيتي دير ودير ليا مداوله. راه اليوم غيديروا الحلقة ديال هذيك اللي قتلت راجلها باش نشوف في الجلسات شنو كاين. بنادم كيدير تريكه.